واوصيكم شباب من اخوكم الصغير، هاليومين الدنيا محترقه والقصائد مختلفة والانغام مختلفة والالحان مختلفة، وطبت لنا الرومانسية بالشعر الحسيني للاسف. جزاكم الله خير، ووصيكم لا تنجرفون اخوان الاعزاء، لا تنجرفون. ترى اكو هواي ناس حتى لو كان غير مقصود اللي ادي، اكو هواي ناس مغرضه تفعل هاي الامور وتخلي الوجهة تنصرف، البوصلة تنصرف عن العزاء. دير بالكم تسمعون قصيدة ترهم على اخوي واخوك وامي وابوي وكذا وما ترهم على الحسين. دير بالك تسمع قصيدة مبهمة ما تعرف من المقصود بها، ممكن اركبها على اي انسان. دير بالك اخوي، اوصيك الله الله وادعوا لخدمة الحسين بالتسديد والتوفيق، وان شاء الله.